اطلبوا، لا بالله، جاي على رضاكم، انا جاي على رضاكم، على رضاكم. احنا راضيين بتحكيمك. لا بالله، رجاي، انتم شو تطلبون؟ لا بالله، ما نطلب ولا نقول. لا لا لا. انت ابو الكل. والله ما حد يطلب. لا لا لا، اقول لك. ما حد يطلب. لا بالله، تفصل واحنا ما حد نلبس. فصل واحنا نلبس. ما حد فصل واحنا يرد نلبس. عليك. اقول لك. لا تقول لي ولا انت ما والله. يخالف، ما يخالف. لا تقول لي ولا قل. شيخ، والله وراك، لا ما حد ابد. متفقين وراك. ابد، لا تقول لي ولا قل. هم اولادك الطرفين. اولادي صحيح، انا شو اقول لك؟ العايل قل له هذا حق. بس انا جاي ارضيكم، انا جاي ارضيكم. ما يخالف. يلا شيخ، يلا شيخ، والله العظيم يمك. شرفات. لا يرضون لا منك. لا. قالوا لك عمامي هاي هي. الرضا يمك ابو كرار. انا اللي اريد والحكم عليهم كلهم انا يسري. اولا اشكركم على حتى هذا مستقبلاً التقدير. يسري على اشكركم الجميع. جدا على هذا التقدير، بس اللي اريده من عندكم، اريد انتم تطلبون طلبكم حتى احنا نعرفه. ما عندنا اي لا طلب. بالله، لا. يرضون منك، يرضون رضا. اي طلب ما عندنا. كلها وراك. اي طلب ما عندنا. ابو للطرفين. ابدا. اي طلب ما عندنا. على العبيد. فصل قلب شاع علينا واحنا لابسين. صحيح. ايه. هاي واحد هاي. اي بس طلب ما ليش عندنا. شنو هاي تختلف؟ تدري ليش تختلف؟ لان هاي العيساوي ضارب بالشرعي، هاي تختلف. لا، ماكو لو تفرقه. ماكو تفرقه. أبداً. بس لو حاكيك لو من غير عشيره متعارك ما يخالف افصل، بس هذا هذا هو، لا هم والله اولادك. لو مرضين شاهده وحق شاهده.